السلام عليكم الخوت. قبل ما ندخلوا لل topic، يعني l'app هذه اللي ندخلوا لها دابا، بغينا نشوف واحد الحاجه. مثلا هذا code PHP، هذا فيه classe، ياك؟ هاد ال classe هادي كتطلب واحد public variable theme، public variable notification، وكدير construct theme، كديرو في theme، يعني constructor، فهمتي؟ construct، هادشي construct. مول constructor شنو كاين؟ كاين deconstruct. Constructor شنو كيطلب؟ كيطلب theme وكيطلب notification. Theme كيخشي في this theme، و notification كيخشيها this notification. يعني شنو هي this notification؟ هي هادي. شنو هي this theme؟ هي هادي. اما هاد theme وهاد ال theme جاي من هاد theme هادي، notification جاي من هاد. وكاين شي يقول لك isset post prefs، يعني اذا درتي post لواحد ال variable سميتها prefs، كيدير لها unserialize، يعني كتسنى هذيك ال variable تكون مسيريالايزا، فهمتي؟ مسيريالايزا، وهذيك الساعة ترد لك echo pref theme theme. ولكن الا جينا نشوف واحد الحاجة في هذا الكود هذا، هذا الكود هذا تيرد عليك هنا، ياك؟ ولكن هو ما تيستعملش هاد ال classe هادي كامله، ما كيستعملهاش، فهمتي؟ ما كيستعملهاش. هو تيرد عليك pref theme، تيحط لك theme هنا. وهذا علاش دار هاد pref theme، يرد لك theme هنايا؟ هذا دار غير باش تعرف شنو كاين في ديك pref theme، شنو كاين، فهمتي؟ ك débugage وصافي، débugage. Okay، قبل ما نزيد ندخل في التفاصيل، هذا ال file هذا مثلا شنو سميناه؟ سميناه s.php، حطيناه في واحد ال serveur، سيرفيناه localhost port 8000. Okay، دابا حنا ملي صيفطنا serialize data، اللي هو هادي هي ال data، فهمتي؟ Prefs 13 user preference اللي عنده two، وحده تيم وحده notification، وال theme كتهز light، notification كتهز boolean zero، يعني boolean no. دابا ال plan هو اننا مني درنا unserialized data، فهمتي؟ ملي درنا unserialized data، ريفيرونسينا هذا user preference، يعني استغلينا ال existence ديال user preference يعني باش نعيطوا عليه، فهمتي؟ دابا حنا كمستخدمين عاديين، حنا درنا شي لعيبه، كشفنا بان هاد ال classe هادي كاينه واستغليناها. فين استغليناها؟ عن طريق unserialize. هنا فين استغليناها وعطينا هذاك الشيء اللي خاصها وهي غادي تاكزيكوتا. باش نعاود وباش نزيد نوضح، حنا اكتشفنا وجود ديال user preference واكتشفنا وجود ديال unserialize، ياك؟ هنا دابا غنصيفطو واحد ال data اللي هي serialized، غتريفيرونسي لينا هادي، وغادي المهم الا كانت فيها execution راه غادي تاكزيكيوتا. فهمتي ال plan؟ ما فهمتيش؟ المهم استغلينا هاد user preference، الوجود ديال user preference، وعطينا serialize data باش تانسيريالايز. المهم الخوت، المهمة ديالنا التالية في ال arbitrary object injection in PHP. المهمة ديالنا هو نسيبريميو هاد morale.txt باستخدام هاد ال credentials اللي هما واينر بيتر. اول حاجة نفتحو ال lab، ياك؟ وعندنا واحد ال hint هنايا، غادي نستعملو tilde، فهمتيني؟ علاش؟ حيت ال développeur خلا واحد ال backup في ال PHP file، ال tilde، باستخدام ال tilde. واخا، ماشي مشكل، نديرو copy. المهم دابا المهمة ديالنا هي نجيبو اول hint، كاينه ولا ما كايناش؟ Copy قلنا، وهنا نحطو هنا، طق، جينا link، نديرو add to scope كما العادة. Yes، اول hint جانا. نمشيو لل sitemap نشوفو البلانات اللي كاين تما، ولكن اهم حاجة هي ندخلو للبوينر بيتر، كاين ولا مكايناش؟ وينر ما عقلتش كيفاش كتكتب، هادي ماشي جوج او تكتب غير بزربة بيتر وينر بيتر. Okay، المهم هنا خصنا نمشيو نشوفو فين هو بعد هاد ال file PHP اللي غنتعداو عليه، فهمتي؟ ها هو custom template PHP، هذا send to repeater، نديرو send. Okay، مزيان، send، ولكن غنساندو to repeater باش غنديرو tilde. كاين ولا ما كاينش؟ دابا tilde فين هي؟ Alt وجوج، ها هادي. نديرو send، ها غادي خرجنا ال backup. شتي ولا ما شتيش؟ غادي خرجنا ال backup، ولكن ال backup شنو فيه؟ فيه واحد destruct اللي هي if file exists supprimer unlink. المهم هاد destruct خصنا نستغلوها، فهمتي؟ خصنا نصيفطو شي serialize data. بلاتي، واش كاين عندي علاقة بشي serialization هنايا؟ ما عرفتش. المهم كنا عقلنا بلي كاين شي serialization، فين كاينه؟ المهم اهم حاجة عندنا this log file path، هادي. ولكن هي راه اهم حاجة زوينه، شد هاد ال PHP هذا، فهمتي؟ copy، لا، copy، شدوها باش يبان لك، فهمتي؟ بحال هكا باش يبان لك les variables فينا هما، فهمتيني؟ سميت ال custom template، هنا عندها destruct هي اللي فيها file exist log file path، يعني private log file path. هذه فين كتعمر؟ كتعمر في construct template file path، كيجي dot loc. ال plan اللي سميتو dot loc هذا خصو يتجاوز، فهمتيني؟ ولا ممكن نصيفطو نيسان destruct، ولكن destruct كتعيط log file path هي الاولى. ولكن بلاتي بلاتي، ممكن serialization تكون هنايا عاوتاني. لا، ما تفلتات ليا صاحبي هاد ال plan هذا serialization، حيت انا اصلا خدامي في ال cookie. ممكن يكون شي plan في ال cookie عاوتاني. هو هاد ال cookie هذا، نشدو copy، نسجلو عندنا باش ما يضيعش. نمشيو نديرو l'URL decode ديالنا، غنلقاو access token، username و access token فقط. ولكن غتيبان لك ال plan بانه كاين اثر ديال serialization، كاين اثر ولا ما كايناش؟ المهم حنا كنتمناو بان une fois تعمر log file، فهمتي، deconstruct نيشان، فهمتي؟ هادشي we hope for. عندنا حنا واحد ال serialization مشي درناها اللي هي objet 14، يعني 14 caractère في الاسم ديالها، فهمتي؟ وعندها واحد اللي هو string فيه 14 caractère اللي هو log file path، وعامر ب string فيه 23 caractère اللي هو home كارلوس مورال.txt. هادي غادي نشدها، غادي نخشيها هنايا، فهمتي؟ نخشيها هنايا base 64 في URL encode. غادي نشدها وغادي نحطها في ال cookie. Copy، نحطها حتى هي هنا، ماشي مشكل. نشدها نحطها في ال cookie اللي هي هنا. وزعما واش ممكن تصدق؟ هذا هو السؤال. PHP fatal error invalid user index 7. ولكن راه صدقات، فهمتي؟ نيشان دات deconstruct وشفت ال file واش كاين، واش exist ما exist، صافي حيداتو. هنا ال plan علاش خدمات لينا؟ حنا عارفين بها بلي هانت ال log file كيتزاد عليه dot log، فهمتي؟ concatenate with dot log. ولكن هذا غير backup، فهمتيني؟ يعني ممكن يكون مغير PHP ال file الحقيقي ممكن يكون مغير. المهم حنا جبنا غير معلومات ديال ال custom template، فهمتي؟ السمية ديال ال class، وجبنا ال variable، السمية ديال ال variable هي log file path. اما الشيء الاخر راه على ال function اللي خصها ديرو، فهمتي؟ ال function داكشي اللي خصها دير. يعني شنو بغيت نقول؟ يعني ال file الحقيقي ممكن يكون مغير على هذا. هادشي اللي كنظن، داكشي علاش خدمات، حيت ما بغاو يسهلوا عليك باش دوز ال lab وصافي وتفهم شوية، مبغاوش يعقدوا عليك، ما فغونت شي حاجة معقدة بزاف. المهم هضره بزاف، ندوزو ل lab اللي موراها. هادشي اللي كاين.